بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة هنشتغل مع بعض باليرينا كروشيه بغرزة العنكبوت. شكلها حلو جدا، تقدري تنفذيها صيفي او شتوي بتغيير نوع الخيط. لو حبيتي تنفذيها لفصل الصيف فهتشتغليها بخيوط قطن تكون متوسطة السمك، اما لو حبيتي تشتغليها للشتاء فهتشتغليها بخيوط تكون صوف متوسطة السمك او رفيع. ده كده شكل الباليرينا، شكلها حلو جدا بغرزة العنكبوت، وده شكلها من تحت. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس 37 38، وانت ممكن تكبري في المقاس لانك بتزودي في عدد اعمدة البداية، وبرضو وانا شغالة معاكي هقولك ازاي تزودي لاي مقاس انت عايزاه. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الباليرين. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بتدخلي جوه اول سلسلة تقفلي بمنسلق، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الاول بدايته هترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. بعد كده بتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. تشتغلي 14 عمود بلف، 1 2 3 4، وبتكمليهم لحد ما يبقى عندك 14 عمود بلف. انا كده كملتهم 14 عمود بلف. احنا مش بنعد السلسلتين، تمام؟ هتعدي كده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كده اشتغلنا 14 عمود بلف. بنقفل بمنسلقة على اول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين، وعلى اول عمود بتدخلي كده تحت لفتين العمود وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. فكده السطر الاول ارتفاع سلسلتين زائد 14 عمود بلف. هتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل، ممكن كمان تضيقي كده حلقة البداية، تمام، وتثبتيه كويس تحت الأعمدة بإبرة التقفيل وبعدين تقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع بيتداروا معانا ورا الشغل عشان ما يبقاش فيه خط سلاسل باين معانا، تمام. بعد كده بتدخلي على أول عمود تشتغلي عليه عمودين، يعني بنزود. فبنشتغل على أول عمود عمودين وعلى التاني عمودين، وبنكرر كده على كل عمود بتشتغلي عمودين. كده اشتغلنا على التاني عمودين، على التالت عمودين، وبتكملي بنفس الطريقة لحد آخر السطر. على كل عمود بتشتغلي عمودين. بعد ما كررتي على كل عمود اشتغلتي عمودين، بتقفلي بمنسلقة على العمود، بنسيبي ارتفاع السلسلتين وبتنزلي كده تحت لفتين أول عمود، تسحبي الخيط وتعديه من اللفة اللي على الإبرة بمنسلقة. كده احنا في السطر التاني عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 28 عمود بلف، يعني زادوا معانا الضعف. السطر التالت بترتفعي سلسلتين، وعلى أول عمود هتشتغلي عمود، وعلى التاني بنزود ونشتغل عمودين، 1 2، وهو ده اللي بيتكرر معانا لحد آخر السطر. بتشتغلي على العمود عمود، وعلى العمود اللي بعده عمودين، يعني بنزود على عمود والعمود اللي بعده مش بنزود عليه، تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر، على عمود عمود وعلى العمود اللي بعده عمودين. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر عندك عمودين على العمود، هتقفلي بمنسلقة على اول عمود اشتغلي. واحنا كده في السطر الثالث عدد الاعمدة عندنا 42 عمود زائد ارتفاع السلسلتين. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين، وعلى اول 4 اعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 على اللي بعده كده 2 3 4، وبنزود على الخامس بنشتغل عليه عمودين، 1 2، وده اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود وبتزودي على الخامس. كده عمود 2 3 4، وبنزود على الخامس ونشتغل عليه عمودين، 1 2، وده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. 4 أعمدة على كل عمود عمود وعلى الخامس عمودين. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، في آخر السطر هيبقى عندك عمودين على كل عمود عمود.
هتقفلي بمنزلقة على اول عمود، وبكده السطر الرابع عندنا فيه 50 عمود بلفة زائد ارتفاع السلسلتين. تمام. انا دلوقتي هشتغل السطر الغرزة. لو انت بتشتغلي المقاس اكبر فممكن تشتغلي سطر كمان عبارة عن اعمدة. كده انا اشتغلت 4 سطور وهبدأ في الغرزة. انت ممكن تخليهم 5. السطر اللي جاي كله تشتغلي عبارة عن اعمدة، ولو عايزة توسعي في المقاس القدم اكتر فممكن تزودي عمودين او 3. تمام، يعني بعدد الاعمدة عندك 52 او 54 زي ما انت عايزة. تمام. هنشتغل دلوقتي في سطر الغرزة، فبترتفعي سلسلتين وهنشتغل 14 عمود على كل عمود عمود. 1 2 3، وهتكملي كده لحد لو انت شغالة زي لحد ما يبقى عندك 14 عمود. كده انا عندي ارتفاع سلسلتين زائد 14 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. والارتفاع سلسلتين وال14 دول عمود هيفضلوا ثابتين معايا لحد ما تنتهي معايا الغرزة في اول السطر وفي اخر السطر. اول السطر هيبقى عندنا ارتفاع سلسلتين و14 عمود واخره 14 عمود. انت لو مزودة في عدد الاعمدة او مقللة شوفي عدد الاعمدة اللي طلعت لك في السطر اللي قبل الاخير كام. تمام، وهتطرحي منهم 22 والناتج تقسميه على 2. بدايته هيبقى في اول السطر والنص التاني هيبقى في اخر السطر. نصه هيبقى في الاول والنص التاني في الاخر. تمام، يبقى انا دلوقتي اشتغلت 14 عمود. هنشتغل سلسلتين وهسيب عمود، وابتداء من تاني عمود 8 اعمدة على كل عمود عمود. هتشتغلي كده اول عمود 2 3 4 5 6 7 8. كده سيبنا عمود واشتغلنا 8 أعمدة على كل عمود عمود. من بعد السلسلتين هتشتغلي سلسلتين وتسيبي عمود، وهتشتغلي على العمود اللي بعده عمود وعلى اللي بعده عمود. فكده اشتغلنا عمودين. سلسلتين وبتسيبي عمود وتشتغلي 8 أعمدة. ابتداء من أول عمود كده اللي هو التاني هتشتغلي 8 أعمدة على كل عمود عمود. كده 3 4 5 6 7 8. سلسلتين وكده خلصت معانا الغرزة، وهنبدأ نشتغل في ال14 عمود اللي هيبقوا في آخر السطر. هتسيبي عمود وتشتغلي كده على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر السطر. كده أنا من بعد السلسلتين اشتغلت 14 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. نص عدد الأعمدة في الآخر والنص التاني كان في الأول. تمام، هنقفل بمنزلقة على تاني على أول عمود. نقفل بمنزلقة على أول عمود. ده كده شكل الغرزة في السطر الأول. تمام، احنا كده الغرزة دي بنشتغلها على 22 عمود. هقولها لك تاني برضه عشان لو ما فهمتهاش من أول مرة، يعني يكون أنا ما شرحتها صح. تمام، احنا كده الغرزة اهي من أول السلسلتين لحد السلسلتين اللي بعدهم اشتغلناهم على 22 عمود. فانتي بتعدي عدد الأعمدة في السطر الأخير عندك اللي هو كان كله عبارة عن أعمدة، وتطرحي منه ال 22 والناتج اللي هيطلع لك هتقسميه على 2. نصه هيبقى في أول السطر وبعدين بتشتغلي الغرزة، والنص التاني في آخر السطر. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود، وده ثابت معانا في أول السطر. يبقى عندك ارتفاع السلسلتين وعدد الأعمدة اللي طلعت لك اللي هو أنا عندي هنا 14 عمود. تمام، هتكملي كده لحد ما يبقى عندك 14 عمود، يعني هتشتغلي على آخر عمود عمود. بعد ما اشتغلت ارتفاع سلسلتين ولا 14 عمود، دايما هيبقى عندنا في اول السطر 14 عمود، فانا بعد كده هتبقي انت بتشتغلي لوحدك نهايه السطر وبدايه السطر اللي بعده. ده كده السطر التاني من الغرزه. هتشتغلي سلسلتين وهنشتغل على اول 6 اعمده على كل عمود عمود، وبنسيب اخر عمودين. هتشتغلي كده عمود 2 3 4 5 6، واخر عمودين مش هنشتغل عليهم. تشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2 سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم عمودين. 1 2 وسلسلتين. بعد كده بتسيبي اول عمودين وتشتغلي 6 اعمدة على كل عمود عمود. 1 2
3 4 5 6. يبقى احنا كده بنسيب هنا، سيبنا العمودين اللي في الاخر وهنا سيبنا العمودين اللي في الاول، وده كده شكل الغرزة. هتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود. تمام، هتشتغلي كده على كل عمود عمود وتقفلي السطر وترتفعي السلسلتين وتشتغلي عدد الأعمدة اللي عندك في أول السطر. بعد ما قفلتي السطر واشتغلتي بداية السطر اللي بعده الأعمدة، هتشتغلي سلسلتين ونشتغل في الغرزة. هنشتغل على أول 4 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4، وبنسيب العمودين اللي في الآخر مش بنشتغل عليهم، اللي هو الخامس والسادس. سلسلتين، بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2. بعد العمودين هتشتغلي 8 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8، وبتسيبي السلسلتين وبتروحي على السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمودين. 1 2. ده كده الشكل عندك. عدينا من فوق العمودين سلسلتين عمودين ب8 سلاسل. بعد العمودين بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي اول عمودين وتشتغلي 4 أعمدة. فبنسيب اول عمودين كده. اشتغلنا الاربع اعمده، بتشتغلي سلسلتين ونبدا نشتغل في الاعمده اللي في الاخر معانا، لو ما ثابتين معانا عدد الاعمده. تمام، ده كده شكل الغرزه في السطر الثالث. هتشتغلي دلوقتي لحد اخر السطر على كل عمود عمود وترتفعي سلسلتين وتشتغلي عدد الاعمده اللي عندك في اول السطر، وهنيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بنبدا في السطر الرابع من الغرزه سلسلتين وبتشتغلي على اول عمودين على كل عمود عمود. 1 2. كده احنا سيبنا اخر عمودين، بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2. تمام، احنا كده هنشتغل في غرزة العنكبوت، فبتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4. يبقى احنا كده عندنا سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين وبعدين 4 سلاسل. هتدخلي جوه ال8 سلاسل توسطني ايدك كده وتشتغلي 3 غرز حشو. 1 2 3. اشتغلنا 3 غرز حشو جوه السلاسل، بتشتغلي 4 سلاسل. بعد ال4 سلاسل بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. بعد العمودين سلسلتين وبتسيبي اول عمودين وتشتغلي عمودين على التالت عمود وعلى الرابع عمود وسلسلتين، ويبدأ بقى معانا هنشتغل على كل عمود عمود. بتشتغلي على كل عمود عمود لحد اخر السطر وبترتفعي وتشتغلي بداية السطر اللي بعده، وده كده شكل الغرزة زي ما انت شايفة. هتكملي كده ونرجع نبدأ السطر مع بعض. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هنشتغل في السطر الخامس من الغرزة. بتشتغلي في السلسلتين الاول اللي هما فوق بعض اهو، وبتشتغلي على اول عمود عمود وبنسيب العمود اللي بعده. تمام، هتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2. الأعمدة اهو العمودين فوق بعض بالشكل ده. تمام، هتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4، وهنا هيزيد عدد غرز الحشو ويبقوا 5. تدخلي كده جوه السلاسل قبل غرزة الحشو على طول عشان تبقى جنبها وتشتغلي غرزة حشو، وعلى ال3 غرز حشو بتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. فكده بقى عندنا 2 3 4 والخمسة بنشتغلها جوه السلاسل. بقى عندنا 5 غرز حشو. 5 سلاسل. 1 2 3 4. 4 سلاسل. 1 2 3 4، وبتدخلي جوه السلسلتين اللي بعد العمودين تشتغلي عمودين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي اول عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود وسلسلتين، ودي كده الغرزة معانا. اولها عمود سلسلتين وبعدين عمودين وبعدين 4 سلاسل 5 غرز حشو، وبعد كده بقى بنشتغل نفس اللي اشتغلناه قبل غرز الحشو. 4 سلاسل عمودين سلسلتين عمود على عمود وسلسلتين. بتشتغلي بقى عدد الأعمدة اللي في آخر السطر وعدد الأعمدة اللي في أول السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هنشتغل في السطر السادس من الغرزة. بتشتغلي سلسلتين
وهنا هيبقى عندنا 3 أعمدة ومش هيبقى فيه بقى العمودين دول. هتشتغلي على العمود عمود وجوه السلسلتين عمودين، فبقى عندنا ال3 أعمدة جنب بعض زي ما انت شايفة كده. تمام. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، وهنا هيزيد عدد الغرز الحشو ويبقوا 7. تدخلي كده جنب السلاسل جنب غرزة الحشو تشتغلي غرزة حشو، وعلى كل غرزة حشو من ال5 بتشتغلي غرزة. فكده بقى عندنا 2 3 4 5 6 والسبعة بتشتغليها جوه السلاسل. كده بقى عندنا 7 غرز حشو بيزيدوا معانا زي ما انت شايفة. بعد ال7 غرز حشو بتشتغلي زي ما اشتغلنا قبل غرز الحشو، بتشتغلي 4 سلاسل وهنشتغل 3 أعمدة. بتسيبي العمودين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين 1 2 وعلى العمود عمود، فكده بقى عندنا 3 أعمدة. ده كده الشكل عندك. بعد كده بتشتغلي سلسلتين ويبدأ بقى معاكي نهاية السطر اللي هو عبارة عن أعمدة. بتشتغلي على كل عمود عمود، وبعد كده بقى بتقفلي السطر وترتفعي وتشتغلي أعمدة السطر اللي بعده. تمام، بداية السطر اللي بعده. ده كده شكل الغرز. هتكملي كده ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بتشتغلي سلسلتين. احنا كده في السطر السابع، 1 2 3 4 5 6 ده السابع. هتشتغلي على أول عمود من ال3 عمود وبعده سلسلتين. بعد السلسلتين بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين 1 2. فكده بقى عندنا عمود سلسلتين عمودين. احنا بقى الأعمدة بعد ما كانت ماشية معانا كده هتبتدي تعكس معانا عشان تقفل غرزة العنكبوت. بعد العمودين 4 سلاسل 1 2 3 4، وهنا عدد غرز الحشو هيبقى هو نفس السطر اللي تحت، يعني 7 غرز حشو. فهتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو، على أول غرزة حشو غرزة حشو، ما بنشتغلش جوه السلاسل. على اللي بعدها كده 2 3 4 5 6 7. بقى عندنا 7 غرز حشو فوق ال7 غرز حشو. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. تمام، 1 2 3 4، وهتدخلي جوه السلاسل اللي قبل ال3 أعمدة هتشتغلي عمودين 1 2. بعد كده بتشتغلي سلسلتين عمود على العمود. سهلة زي ما انت شايفة كده. اللي بنشتغله في الأول بنشتغله بعد غرز الحشو بس بالمعكوس. سلسلتين وتبدأي بقى في الآخر تشتغلي الأعمدة وتقفلي السطر وترتفعي وتشتغلي أعمدة السطر اللي بعده. تمام، هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما اشتغلتي أعمدة لحد آخر السطر وارتفعتي واشتغلتي بداية السطر اللي بعده بتشتغلي في السطر الثامن من الغرزة. هنشتغل في الأول سلسلتين اللي بيعدوا من فوق السلسلتين، وعلى العمود عمود، جوه السلسلتين عمود. فكده بقى عندنا عمودين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وجوه السلاسل اللي بعد العمودين هتشتغلي عمودين 1 2. بعد العمودين هنشتغل 5 سلاسل عشان هنا غرزة العنكبوت هتبدأ تقل معانا. بعد ما كانوا 7 غرز حشو هيبتدوا يقلوا في كل سطر، فبتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وبتسيبي أول غرزة حشو. على التانية بتشتغلي أول غرزة حشو من ال5. هتشتغلي كده على كل غرزة حشو غرزة حشو. كده 2 3 4 5، واخر غرزة حشو مش هتشتغلي عليها. فكده سيبنا الأولى وسيبنا الأخيرة. 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه السلاسل اللي قبل العمودين. تمام، اللي قبل العمودين عشان غرزة العنكبوت بتتقفل معانا. هتشتغلي عمودين 1 2. يبقى احنا كده بنشتغل جوه السلاسل. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وهنشتغل عمودين، عمود جوه السلسلتين وعمود على عمود وسلسلتين، ونبدأ بقى نشتغل في الأعمدة اللي بتبقى في الآخر. هتشتغلي على كل عمود عمود. تمام، وبعد ما بتشتغلي على كل عمود عمود بترتفعي السلسلتين وتشتغلي أعمدة السطر اللي بعده. وده كده شكل السطر. تمام، ده كده شكل الغرزة. بعد ما اشتغلتي الأعمدة اللي في بداية السطر بنشتغل في السطر التاسع. هتشتغلي سلسلتين وعلى العمودين بتشتغلي على كل عمود عمود 1
اتنين. جوه السلسلتين عمودين، فكده هيبقى عندنا 4 أعمدة. كده بقى عندنا 4 أعمدة من بعد ما كانوا عمودين في السطر اللي تحت. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، تمام، وتدخلي جوه السلاسل اللي بعد العمودين اللي هما ال5 سلاسل، تشتغلي عمودين. فكده بقى عندنا سلسلتين 4 أعمدة، سلسلتين عمودين. هنا بقى بنشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبيقل عدد الغرز الحشو عندنا وبيبقوا 3. هتسيبي أول غرزة حشو وتشتغلي على التانية غرزة حشو، على التالتة غرزة حشو، وعلى الرابعة غرزة حشو، ومش بنشتغل على ال5. تمام، فكده قلوا بقوا 3. كده خلصت معانا غرزة العنكبوت. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل. اشتغلنا ال5 سلاسل. جوه السلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2. زي ما انت شايفه كده احنا بقينا بنشتغل جوه السلاسل عشان الغرزه تتقفل معانا. كانت ماشيه كده زي ما انت شايفه بتتقفل كده خالص. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وبتشتغلي 4 أعمدة، عمودين جوه السلسلتين، وعلى كل عمود عمود. فكده 3 4. وبعد ال4 أعمدة سلسلتين، واحد 2، وبنبدأ بقى نشتغل في الأعمدة اللي في آخر السطر ونرتفع ونشتغل أعمدة السطر اللي بعده. تمام، ده كده شكل الغرزة زي ما انت شايفة هي بتتقفل معانا. كده احنا خلصنا غرزة العنكبوت الأولى. هنشتغل في غرزة العنكبوت التانية عشان يبقوا 2 فوق بعض زي ما انت شايفة كده. تمام، بعد ما اشتغلتي الأعمدة بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة ويبقوا 6. على ال4 أعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3 4. وجوه السلسلتين عمودين، 1 2. كده بقوا 6 أعمدة. تمام، هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وبتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعد العمودين تشتغلي ايه؟ عمودين، 1 2. ده كده يعتبر أول سطر في غرزة العنكبوت اللي ايه التانية. هتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. يبقى بعد العمودين 6 سلاسل، وبتدخلي جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو تشتغلي عمودين، 1 2 سلسلتين. وهنا هنشتغل 6 أعمدة. أول عمودين جوه السلسلتين، 1 2، و4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. فكده بقوا 6 أعمدة. تمام، يعني انت عندك كده بعد السلسلتين 6 أعمدة، سلسلتين، عمودين جوه السلاسل، وبعدين 6 سلاسل، عمودين، سلسلتين، 6 أعمدة. بعد العمود السادس بتشتغلي سلسلتين، وبتبدأي بقى تشتغلي في الأعمدة. تمام، هتشتغلي كده في الأعمدة وترتفعي للسطر اللي بعده وتشتغلي الأعمدة اللي في أول السطر ونيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي الأعمدة هنشتغل في تاني سطر من الغرزة الجديدة. فبتشتغلي سلسلتين، وهنا هيقل عدد الأعمدة ويبقوا 4. بتشتغلي على أول 4 أعمدة على كل عمود عمود. كده 2 3 4 سلسلتين، وبنشتغل العمودين جوه السلسلتين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، زي ما اشتغلنا في السطر الأول من غرزة العنكبوت لما كانت عبارة عن 3 غرز حشو. تدخلي جوه 6 سلاسل، تشتغلي في النص كده، تشتغلي 3 غرز حشو، كده 2 وكده 3. 4 سلاسل، 1 2 3 4. جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين، وبتسيبي أول عمودين وبتشتغلي ابتداء من التالت 4 أعمدة على كل عمود عمود. فكده 2 3 4 وسلسلتين، وبتشتغلي بقى الأعمدة اللي بتبقى عندك في آخر السطر وترتفعي للسطر اللي بعده، وبتشتغلي الأعمدة اللي بتبقى عندك في أول السطر. ده كده شكل الغرزة. بوريها لك برضه عشان لما تيجي تشتغلي تبقي شايفاها كويس وتشتغلي بنفس الطريقة. تمام، هتشتغلي كده ونرجع نشتغل مع بعض السطر اللي بعده.
بعد ما اشتغلتي الأعمدة بتشتغلي سلسلتين، واحنا هنا كده بقى بنشتغل في غرزة العنكبوت الجديدة. فهنا هيبقى عندنا عمودين اتنين، عمود على أول عمود وعمود على التاني وسلسلتين زي ما كنا تحت كده. بعد السلسلتين بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، واحد اتنين، 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبنشتغل في غرزة العنكبوت هتبقى عبارة عن 5 غرز حشو جوه السلاسل كده جنب غرزة الحشو. بتشتغلي أول غرزة حشو، وعلى 3 غرز حشو بتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. فكده بقوا 3 4، والخمسة بنشتغلها جوه السلاسل جنب آخر غرزة حشو. فبيبقى عندك 5 غرز حشو و4 سلاسل، 1 2 3 4. تمام. فهتدخلي كده جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، سلسلتين، وبتسيبي اول عمودين، وابتداء من التالت بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، سلسلتين، وبتشتغلي بقى الاعمده اللي بتبقى عندك في اخر السطر، وبترتفعي للسطر اللي بعده وتشتغلي الاعمده اللي بتبقى في اول السطر. تمام. هتكملي كده ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي الاعمده بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيبقى عندنا عمود واحد بس. هتشتغلي على اول عمود عمود وبتسيبي التاني. بعد العمود سلسلتين، وبتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنا هيزيد عدد غرز الحشو ويبقوا 7 جوه السلاسل كده جنب اول غرزة حشو. بتشتغلي اول غرزة حشو، وعلى ال5 غرز بتشتغلي على كل غرزة غرزة. فكده بقوا 2 3 4 5 6. وجوه السلاسل 7 غرزة حشو. كده بقى عندنا 7 غرز حشو، 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، سلسلتين، وبتسيبي اول عمود، وعلى التاني بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، وبتبدأي بقى تشتغلي في أعمدة آخر السطر وترتفعي وتشتغلي أعمدة السطر اللي بعده. ده كده الشكل عندك. تمام. بعد ما اشتغلتي الأعمدة اللي في بداية السطر بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيبقى عندنا 3 أعمدة. هتشتغلي على العمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين، 1 2. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 5 سلاسل، يعني زادوا عن تحت كنا شغالين 4، هنا هنشتغل 5، 1 2 3 4 5. وعدد غرز الحشو هيفضل زي ما هو 7. هتشتغلي على أول غرزة حشو غرزة حشو، وعلى التانية كده 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 غرز حشو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبنشتغل 3 أعمدة. بتسيبي العمودين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمود عمود. فكده بقوا 3. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي السلسلتين اللي بيبقوا فوق السلسلتين، وتبدأي بقى في آخر السطر تشتغلي أعمدة آخر السطر وترتفعي سلسلتين وتشتغلي أعمدة السطر اللي بعده. تمام. ده كده الشكل عندك. سلسلتين، 3 أعمدة، 5 سلاسل، 7 غرز حشو، 5 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين، والأعمدة بقى اللي بتبقى في أول السطر وفي آخره. بعد ما اشتغلتي بداية الأعمدة اللي في السطر بداية السطر بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيبقى عندنا عمود واحد بس. بعد العمود بتشتغلي سلسلتين، وبنشتغل العمودين جوه السلاسل. تمام. احنا بقى غرزة العنكبوت هتمشي معانا الأعمدة كده عشان تتقفل. تمام. اللي هما العمودين. هتدخلي تشتغلي عمودين، 1 2. يبقى احنا كده من بعد السلسلتين اشتغلنا عمود سلسلتين. تمام. وسيبنا العمودين اهو مشتغلناش عليهم. اشتغلنا عمود وسيبنا العمودين واشتغلنا سلسلتين عمودين. هتشتغلي 5 سلاسل. هيقل عدد غرز الحشو يبقوا 5. بتسيبي أول واحدة وبنسيب آخر واحدة. فبتشتغلي كده على التانية غرزة حشو كده، 2 3 4 5. وبنسيب آخر واحدة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبتشتغلي جوه السلاسل عمودين. يبقى احنا بنشتغل جوه السلاسل. تمام. لما بنيجي تتقفل معانا بنشتغل جوه السلاسل، سلسلتين وعمود على عمود. بنسيب اول عمودين، وعلى التالت بتشتغلي عمود،
ده كده الشكل عندك. بعد كده بقى بتشتغلي السلسلتين وبتشتغلي الأعمدة اللي بتبقى عندك في آخر السطر والأعمدة اللي بتبقى في بداية السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي الأعمدة هنشتغل السلسلتين، واحنا كده بنشتغل في آخر سطر في الجزء ده، تمام. فهتشتغلي على العمود عمود، وجوه السلاسل اللي هما السلسلتين بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا عمودين سلسلتين، وبتدخلي جوه الخمس سلاسل اللي بعد العمودين تشتغلي عمودين، واحد اتنين، خمس سلاسل، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وهيقل عدد غرز الحشو يبقوا تلاتة. بتسيبي أول غرزة وبتشتغلي 3 غرز حشو على التانية وعلى التالتة وعلى الرابعة، وبتسيبي الخمسة مبتشتغليش عليها، فكده قلوا وبقوا 3. 5 سلاسل، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وبعدين بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، واحد يعني قبل العمودين بتدخلي جوه السلاسل قبل العمودين تشتغلي عمودين سلسلتين، وهيبقى عندك عمودين، عمود جوه السلسلتين وعمود على عمود وسلسلتين. وبعد كده بقى بتشتغلي في أعمدة اللي بتبقى عندك في الأعمدة اللي بتبقى في آخر السطر. ده كده الشكل عندك، تمام. عندك عمودين سلسلتين عمودين، 5 سلاسل، 3 غرز حشو، 5 سلاسل عمودين سلسلتين عمودين والسلسلتين. هنا بقى هتشتغلي لحد آخر السطر وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما اشتغلتي الأعمدة ووصلتي لآخر السطر هتقفلي بمنزلقة على العمود، وكده ده آخر سطر معانا. فهتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، تمام. وبعد كده بتقصيه. بعد ما بتقصيه بتنزلي اللفة لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر، واحنا هناخد معانا الخيط ده تحت الشغل واحنا شغالين بعد كده. ده كده الجزء الاول كنا شغالينه في الداير واشتغلنا الغرزة، والغرزة دي هتبقى لحد نهاية وش الرجل. بعد كده هنشتغل سطور رايح جاي عبارة عن أعمدة بالطريقة اللي هتشوفيها زي ما انت شايفة كده. هنشتغل أعمدة سطور رايح جاي، وبعدين هنقفل من ورا كده، فيبقى كده السليبر خلص معانا. انا هنا اشتغلت 12 سطر، اشتغلت 11 سطر، واخر سطر عملت عليه تناقص. انت عدد السطور عندك حسب ما تشوفي كده، لو لقيتي عدد السطور 10 هيبقى كفايه هتشتغلي 10، هتزودي سطر او هتقللي سطر، المهم انك بتسيبي سطر في الاخر، ده اللي هنيجي نعمل فيه التناقص وبعد كده بنقفل. ودلوقتي هنشتغل السطور اللي رايح جاي. اول السطر هيبدأ معاكي من جوه السلسلتين، تمام، اللي هما بعد العمودين. احنا هنا كده اهو زي ما انت شايفه سيبنا العمودين ودخلنا جوه السلسلتين. هتدخلي كده وتشتغلي جواهم، تكوني عامله عقدة البدايه وبترتفعي سلسلتين، والسلسلتين دول بنعتبرهم عمود. بعد كده بتدخلي وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمره تشتغلي عمود. يبقى احنا يعتبر جوه السلسلتين اشتغلنا عمودين، على كل عمود بتشتغلي عمود، واحد اتنين، فكده بقى عندنا 4 أعمدة باعتبار ان السلسلتين دول اول عمود. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل، ويفضل برضو ان انتي تقفليه كده بإبرة التقفيل في ظهر الأعمدة. كده اشتغلنا 4 أعمدة. بعد ال4 أعمدة بتشتغلي سلسلتين هيعدوا من فوق السلسلتين، وبنبدأ نشتغل على كل عمود عمود. انا هنا كان عندي 14 عمود، هشتغل كده على كل عمود عمود لحد العمود ال14. كده انا اشتغلت 14 عمود. طبعا انت عندك لو مزوده في عدد الاعمده او مقلله هيبقى عندك عدد الاعمده مختلف عني. انا كده اشتغلت ال14 عمود. هننزل تحت المنزلقه اللي كنا قفلنا بيها السطر ونشتغل عمود، والعمود ده بنشتغله بالطريقه دي عشان ميبقاش بقى فيه فراغ في الجزء ده. تتنقلي بقى على اول عمود من ال14 اللي بعدهم اللي كانوا عندنا في بدايه السطر. هتشتغلي كده على كل عمود منهم عمود، وبتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمره، تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود. احنا هنا كان عندنا 14 وهنا 14 يعني 28، فكده زادوا عمود اللي اشتغلناه جوه المنزلقه بقوا 29 عمود، تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود كده وصلنا لاخر عمود. بتشتغلي سلسلتين وهنشتغل برضو 4 اعمده. هنشتغل على العمود الاول عمود وعلى التاني عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين. فاحنا كده نهاية السطر عندنا سلسلتين 4 أعمدة، أما بدايته بتبقى ارتفاع سلسلتين و3 أعمدة، تمام. فاحنا دلوقتي السطر اللي أنا هشتغله معاكي هو اللي بيتكرر معاكي. بترتفعي سلسلتين
وبتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل زي ما انت شايفة كده. الشغل عندنا بدأنا نلفه تمام. العمود اللي احنا ارتفعنا فوق السلسلتين ده اللي هو الأول بتسيبيه وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود، عمود على التاني وعمود على التالت وعمود على الرابع. يبقى بداية السطر بتبقى ارتفاع سلسلتين 3 أعمدة، فكده يعتبروا 4، أما نهايته بيبقوا 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وهنا أنا عندي 29 عمود، انت هيبقى عندك عدد الأعمدة حسب الأعمدة اللي انت اشتغلتيها في الأول تمام. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، فبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود قبل السلسلتين وهنيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود كده أنا عندي 29 عمود، هتشتغلي سلسلتين وبنشتغل 4 أعمدة. يبقى بداية السطر ارتفاع سلسلتين 3 أعمدة، أما نهايته 4 أعمدة. هتشتغلي على كل عمود من التلاتة عمود، 1 2 3 وعلى تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع بتشتغلي العمود الرابع. فكده بقى عندنا في آخر السطر 4 أعمدة. بتبدأي بقى تكرري ترتفعي سلسلتين وتبدأي من على تاني عمود تشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، سلسلتين وعدد الأعمدة اللي عندك، وفي الآخر عندك سلسلتين 4 أعمدة. هتكرري كده، أنا هكرر لحد ما يبقى عندي 11 سطر، وفي الآخر السطر ال 12 هشتغل فيه تناقص في النص كده عشان ما يبقاش عندنا في كعب الرجل بوز من ورا تمام. أما انت هتشتغلي عدد السطور المناسب للقدم بتاعك تمام. هنشتغل كده ونرجع وتبقي عاملة حسابك على السطر اللي قلت لك عليه. انا كده اشتغلت السطور رايح جاي لحد ما كملتهم 11 سطر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ودلوقتي هشتغل السطر ال 12 وده هيبقى اخر سطر معانا. هنعمل تناقص في نص السطر كده عشان ما يبقاش فيه بوز في السليبر من ورا. انت بقى عدد السطور عندك هيختلف عني لو انت مزوده او مقلله، يعني بيبقى حسب طول القدم. المهم تبقي سايبه السطر اللي قلت لك عليه. ودلوقتي هنحدد النص بتاع السطر بالظبط، فهتتني السليبر بالشكل ده وهتحطي الماركر على النص تمام. احنا هنا هنختصر 3 أعمدة بس، فانا هنا كان عندي 29 عمود، العلامة كده على العمود ال19. هنشتغل في الأول 13 عمود وبعدين بنعمل غرزة التناقص اللي هي غرزة الكلاستر على ال3 أعمدة، العمود اللي قبل العلامة والعمود اللي عليه العلامة والعمود اللي بعدها، وبعد كده ال13 عمود. أما انت عندك عدد الأعمدة هيختلف لو مزودة أو مقللة في البداية. ده كده السطر الأخير. هترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 سلسلتين. وهنا هنشتغل على أول 13 عمود على كل عمود عمود، يعني هنشتغل على كل عمود عمود لحد ايه العمود اللي قبل العلامة مش هنشتغل عليه تمام. فهتشتغلي كده على كل عمود عمود، 1 2 وهتكملي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل العلامة مش هتشتغلي عليه. انا كده اشتغلت على كل عمود عمود وسبت العمود اللي قبل العلامة، يعني كده اشتغلت 13 عمود. بتشيلي الماركر وبنعمل غرزة تناقص على ال3 أعمدة. بتروحي على أول عمود تشتغلي عليه عمود وتسيبي لفة على الإبرة، والتاني عمود وتسيبي لفة على الإبرة، وعلى التالت عمود وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي ال4 لفات مع بعض. كده عملنا غرزة تناقص، جمعنا فيهم 3 أعمدة مع بعض، فكده هيدي دوران كده خفيف عند كعب الرجل من ورا. بنرجع تاني نشتغل على كل عمود عمود، يعني هيبقى عندك هنا لو انت شغاله زيي هيبقى عندك 13 عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود وبتشتغلي السلسلتين والاربع اعمده اللي بيبقوا عندك في اخر السطر. بعد ما كملتي السطر ده كده شكله وده كده شكله من تحت تمام. زي ما انت شايفه كده في دوران خفيف، ده مش هيخلي فيه بوز في السليبر من ورا. ودلوقتي هنقفل الفردة دي تمام. فهتتني الشغل بالطريقة دي، بتخلي وش الشغل قدامك وبتتنيه بالشكل اللي انت شايفاه ده تمام. وهنبدأ بقى نقفل بغرز الحشو. ده كده الشكل عندك وده كده وش الرجل. هتلفي الشغل بالشكل ده وبتدخلي الإبرة على أول عمود، تسحبي اللفة وتقفلي عليه.
وتبتدي بقى تشبكي اول عمود في العمود اللي قدامه، يعني احنا هنا يعتبر شبكنا الاول في الاول اللي قدامه، هتشبكي بقى التاني في التاني اللي في الناحية التانية، فهتدخلي كده على تاني عمود وتاني عمود قدامه في الناحية التانية، 1 2 3، ده كده هيبقى التاني. هتسحبي الخيط وتقفلي بغرزة حشو، او لو عايزة تقفلي بمنزلقة، بس هنا عشان السلاسل يفضل تقفلي بغرزة حشو. العمود اللي بعده بتدخلي عليه كده وعلى العمود اللي قدامه من الناحية التانية وتشتغلي غرزة حشو. العمود ده كده الربع وهو الربع في الناحية التانية، وتقفلي عليهم الاتنين بغرزة حشو. جوه السلسلتين هتشتغلي غرزتين حشو، 1 2. تدخلي بقى على الأعمدة زي ما اشتغلنا كده هنا، تمام، على العمود وعلى العمود اللي قدامه، بتدخلي الإبرة على العمودين مع بعض كده، تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض، دي كده غرزة الحشو، بتقفلي كده لحد الآخر زي ما انت شايفة، ده كده بيبقى التقفيل من ورا. انا كده قفلت لحد الاخر، في الاخر بقى بتدخلي الابره وتسحبي اللفه وبتعديها من على اللفه اللي على الابره، بعد كده بتاخدي لفه على الابره وبتسحبي الخيط وبتقصيه، وبعد كده بتقفليه بابره التقفيل تحت غرز الحشو. بعد ما قفلتيه بتقلبي بقى الشغل بتعدليه، وده كده هيبقى الرجل من ورا، وزي ما انت شايفه في دوران خفيف ده اللي مش هيخلي فيه بوزة السليبر من ورا، وده كده الشكل عندي، تمام. ده كده شكل السليبر، دي الفردة اللي انا اشتغلتها معاكي، ودي الفردة اللي كنت شغاليها في الأول. زي ما انت شايفة شكله حلو جدا، وان شاء الله تلاقيه سهل كده وانت بتطبقي. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.